خفف عني ثقل هذه الأيام، فقد امتلأ قلبي بالأحزان. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني، ولقد ضللت ولا سواك يهديني، ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني. يا رب اجعل عفوك عني دائم، ورضاك علي قائم، واجعلني من الذنوب نادم. اللهم خفف عني ثقل هذه الأيام،